الله الرحمن الرحيم. والحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين محمد وعلى آل بيته الطيبين الطاهرين. قلنا في الدرس السابق في خصوص عدم دخالة الزمان في المعنى الموضوع له الفعل، الشيخ يستدل على ذلك بدليلين ويذكر مؤيدين. وبعد أن ذكرنا الدليلين الآن نبدأ بذكر المؤيدين. المؤيد الأول نتساءل فيه: هل الفعل المضارع موضوع للدلالة على زمان الحال أم هو موضوع للدلالة على الاستقبال؟ الجواب: توجد 4 أقوال في المسألة. القول الأول ما ذهب إليه مشهور النحاة وأهل الصرف، حيث قالوا إن الفعل المضارع مشترك معنوي بين زمان الحال وزمان الاستقبال، أي هو موضوع لمعنى كلي جامع ينطبق على زمان الحال وعلى زمان الاستقبال. نعم، تعيين كل منهما، يعني تعيين زمان الحال أو زمان الاستقبال، يحتاج إلى قرينة وإلى قيد. فمثلا القرينة على الاستقبال السين أو سوف، نقول سوف يقوم أو سيقوم. السين للمستقبل القريب وسوف للمستقبل البعيد، هذا قرينة على المستقبل. أو اللام التي تدل على زمان الحال، إن زيدا ليكتب، يعني متى يكتب؟ الآن هو قاعد يكتب. المهم تعيين إرادة الحال أو تعيين إرادة الاستقبال يحتاج إلى قرينة معينة، ولكن على كلا الفرضين هو استعمال حقيقي وليس استعمالا مجازيا، لأن الفعل قد وضع لمعنى كلي ينطبق على الحال والاستقبال، وهذا هو الاشتراك المعنوي. يعني ككلمة إنسان موضوع علم لمعنى الحيوان الناطق المنطبق على زيد وعامر وبكر وخالد، العربي وغير العربي، نوع من الاشتراك المعنوي. النظرية الثانية أو الرأي الثاني يقول لا، فعل المضارع مشترك لفظي، يعني أن نقول بالاشتراك اللفظي، أي إن الفعل المضارع وضع بوضعين مستقلين، فوضع في المرة الأولى
للدلالة على زمان الحال، ووضع بوضع آخر للدلالة على زمان الاستقبال، فيكون حاله حال كلمة عين، كما أن عين وضعت للجارية بوضع وللباكية بوضع آخر، هكذا الفعل المضارع وضع للحال بوضع ووضع للاستقبال بوضع، وتعيين أحدهما عن الآخر من الواضح أنه يحتاج إلى قرينة، لأن المشترك اللفظي يحتاج إلى قرينة. الرأي الثالث يقول: الفعل المضارع وضع للدلالة على زمان الحال، ولم يوضع للدلالة على الاستقبال، ولذلك يكون استعماله في الحال استعمالا حقيقيا، أما استعماله في الاستقبال سيكون استعمالا مجازيا، لأنه في غير الموضوع له اللفظ. هذا يا رأي، هذا الثالث. الرأي الرابع بالعكس، يقول: الفعل المضارع موضوع للدلالة على الاستقبال وليس موضوعا للدلالة على الحال، فاستعماله في الاستقبال استعمال حقيقي، أما استعماله في الحال فهو استعمال مجازي. هذه آراء أربعة، خلصها سريعا. الرأي الأول الاشتراك المعنوي، الرأي الثاني الاشتراك اللفظي، الرأي الثالث الحقيقة في الحال والمجازية في الاستقبال، الرابع بالعكس الحقيقة في الاستقبال والمجازية في الحال. إذا اتضح ذلك نقول: المؤيد الأول يبتني على النظرية والقول الأول، اللي هو يا قول مشهور النحاة والصرفيين أنه من المشترك المعنوي. توضيح ذلك: لو كان الزمان، كانوا إشكال نقضي، لو كان الزمان دخيلا في معنى الفعل كما يدعي النحاة لم تنع الاشتراك المعنوي. مع أنه ماذا يقولون بالاشتراك المعنوي، كأن المصنف قدس سره يريد أن يقول: إما أن تقولوا بدخالة المعنى، بدخالة الزمان في معنى الفعل، وإما أن تقولوا بالاشتراك المعنوي في الفعل المضارع، فإنهما لا ينسجمان متنافيان. إن اخترتم دخالة الزمان في معنى الفعل فلا بد أن لا تقولوا بالاشتراك المعنوي، وإذا أصررتم على الاشتراك المعنوي فلا بد أن تقولوا بعدم دخالة الزمان في معنى الفعل. لو هذا لو ذاك اثنينات ما يجتمعان، تنافي واضح. لماذا؟ قد واحد يقول: من أين جاء هذا التنافي؟ وذلك لأن الادعاء والقول بالاشتراك المعنوي
يحتاج إلى افتراض وجود معنى كلي جامع بين الحال وبين الاستقبال حتى يكون الوضع لذلك المعنى الكلي. وحينئذ نسألكم ما هو ذلك الزمان الذي يكون دخيلا في معنى الفعل المضارع ويجعله صالحا للانطباق على الحال والاستقبال. أمامكم فرضان كلاهما باطل. الفرض الأول أن تقولوا إن الفعل المضارع موضوع لمفهوم الزمان وليس مصداق الزمان، فالذي هو دخيل في معنى الفعل المضارع يا زمان المفهوم أم المصداق؟ المفهوم. إن كان هكذا فنقول نحن نسلم إن هذا المفهوم هو مفهوم كلي وصالح لأن يكون جامعا بين الحال وبين الاستقبال. هذا مسلم. مفهوم الزمان مفهوم كلي وجامع، ولكنه باطل بالإجماع، إذ لم يقل أحد من النحاة ولا الصرفيين بأن الفعل المضارع موضوع لمفهوم الزمان، أي أن مفهوم الزمان دخيل في معنى المضارع. لم يقل بذلك أحد خلاف الإجماع. لو كان به قائل لكان صحيحا أو ليس صحيحا. يمكن أن واحد يقول إيه، لكنه لم يقل به أحد. وذلك لماذا لم يقل به أحد؟ وذلك لأن قولنا زيد يضرب يدل على نسبة الحدث إلى الفاعل، ونسبة الحدث إلى الفاعل لا تكون في مفهوم الزمان، وإنما نسبة الحدث إلى الفاعل يعني نسبة الضرب إلى زيد تكون في مقطع زماني محدد، يعني في الدقيقة 10 مثلا زيد يضرب، فنسبة الحدث إلى الفاعل إنما تكون في مقطع زمني محدد، وهذا المقطع الزمني المحدد هو مصداق أم مفهوم الزمان؟ هذا مصداق وليس مفهوم الزمان، ولذلك الفرض الأول لا قائل به وهو باطل. إذن مفهوم الزمان ليس دخيلا في معنى الفعل المضارع. الفرض الثاني أن يدعى إن مرادنا نحن النحاة من دخالة الزمان في معنى المضارع، مرادنا هو دخالة مصداق الزمان، فالزمان الحالي مصداق للزمان، والزمان الاستقبالي أيضا
مصداق من مصاديق الزمان. فالوضع للمصداق وليس للمفهوم. هذا فرضا نقول وهذا باطل أيضا، لأنه وإن كان لا يرد عليه ما أوردناه على الأول، ولكننا نسأل المصاديق والأفراد لأي طبيعة من الطبائع تكون متباينة أم تكون متداخلة؟ المصاديق يشترط في المصاديق أن تكون متباينة تباينا تاما وكليا وغير متداخلة، لا بالعموم والخصوص المطلق ولا بالعموم والخصوص من وجه. مثلا أفراد الإنسان أنا وأنت وزيد وعامر وخالد، هذه المصاديق شنو؟ متباينة تباينا تاما. فالمصاديق لا بد أن تكون متباينة. فإذا فرضتم بأن زمان الحال مصداق من مصاديق الزمان، وزمان الاستقبال أيضا مصداق آخر من مصاديق الزمان، فهذان المصداقان متباينان. وإذا كانا متباينين فكيف يكون الوضع للمصداقين على نحو الاشتراك المعنوي؟ يعني اللفظ يدل على المصداق الأول دلالة حقيقية، ويدل على المصداق الثاني أيضا دلالة حقيقية، مع كونهما مصداقين متباينين لا جامع بينهما. الاشتراك المعنوي يحتاج إلى جامع، وهذان المصداقان المتباينان لا جامع بينهما، فكيف يمكن أن يكون من المشترك المعنوي؟ بل لا بد أن نقول إما بالاشتراك اللفظي، أن نقول قد وضع بوضعين، الوضع الأول للمصداق الأول والوضع الثاني للمصداق الثاني، أو نقول بالحقيقة والمجاز في أحدهما دون الآخر، وكل ذلك يقبله المشهور أو لا يقبله؟ المشهور لا يقبل لا الاشتراك اللفظي ولا الحقيقة والمجاز، وإنما يقول بالاشتراك المعنوي. خلاصة ذلك نلخص المطلب: إن قولكم بدخالة الزمان في الفعل المضارع لا ينسجم مع قولكم بالاشتراك المعنوي، لأن دخالة الزمان في الفعل المضارع إن كان هو مفهوم الزمان فهذا باطل ولا قائل به، وإن كان الدخيل في الفعل المضارع هو مصداق الزمان فالمصاديق متباينة ولا جامع بينها، وإذا كان لا جامع بينها فلا معنى للاشتراك المعنوي. إذن قولكم بدخالة الزمان في الفعل يؤدي إلى بطلان الاشتراك المعنوي، وبما أنكم تصرون على الاشتراك المعنوي فماذا نقول؟ فلا دخل للزمان في معنى الفعل المضارع. نعم قد يستفاد الزمان الحاضر أو الزمان المستقبل من الفعل المضارع، ولكن لا بسبب الدلالة الوضعية التضمنية أن يكون جزء المعنى الموضوع له اللفظ، لا، وإنما لاشتماله على خصوصية، وهذه الخصوصية
تتناسب تارة مع زمان الحال وتارة أخرى مع زمان الاستقبال. ما هي هذه الخصوصية؟ الخصوصية هي أن الفعل المضارع يدل على الانتظار والترقب. انتظار وترقب، والانتظار والترقب يصدق وينطبق على زمان الحال وعلى زمان الاستقبال. أنت تنتظر وتترقب الآن، يعني تنتظر شيئا يحصل الآن، أو تنتظر شيئا شنو يحصل في الاستقبال. فبسبب اشتمال المضارع على هذه الخصوصية وهي خصوصية الترقب والانتظار صار دالا على زمان الحال أو الاستقبال. لكن هذا لا يعني أن زمان الحال والاستقبال هو دخيل في المعنى الذي وضع له الفعل. طبعا العبارة هو المضبوطة، هذا وهي طولنا بالمطلب أيضا. زين، تنظير، نضرب لكم مثال لإيضاح الفكرة هو يضربه الشيخ قدس سره. يقول كما في الجملة الاسمية زيد ضارب، حيث أجمع النحاة على أن الجملة الاسمية غير موضوعة للزمان، أي أن الزمان ليس دخيلا شنو في المعنى الموضوع له الجملة الاسمية. ولكن مع ذلك الجملة الاسمية تدل على تلبس الذات بالمبدأ، أي تلبس زيد بالضرب، وهذا التلبس ينسجم مع الأزمنة الثلاثة. يعني نستطيع أن نقول زيد ضارب أمس، وزيد ضارب الآن، وزيد ضارب غدا. فتلبس ذات زيد بالضرب لا يتنافى مع أي زمان، ينسجم مع الزمان الماضي والزمان الحالي والزمان المستقبلي. ولكن انسجامه مع هذه الأزمنة، هذه الجملة الاسمية انسجامها مع الأزمنة الثلاثة لا يعني ماذا؟ لا يعني أن الزمان دخيل في المعنى الموضوع له اللفظ، لا، وإنما هذا لخصوصية خارجية، وهي أن تلبس الذات وهي زيد بالمبدأ وهو الضرب يمكن أن تكون في الزمان الماضي أو الحاضر أو المستقبل. ونفس الكلام نقوله في الجملة الفعلية، ضرب زيد، يضرب زيد. فنقول كما قلنا في الجملة الاسمية. يعني شو نقول؟ هذه الجملة تدل على تلبس الذات وهو زيد بالمبدأ وهو الضرب. لأن تلبس الذات بالمبدأ ينسجم مع الأزمنة الثلاثة، حتى قد تكون قرينة على إرادة الزمان الماضي، أو قرينة على إرادة الزمان الحالي، أو قرينة على إرادة الزمان المستقبل. لكن في كل ذلك الزمان لا يكون دخيلا في المعنى الموضوع له اللفظ. هذا هو المؤيد الأول. لا، يقول هيئة الفعل لا تدل إلا على نسبة الذات أو نسبة المبدأ إلى الذات. يعني قوله ضرب شنو دوره؟ ضرب زيد. تريد أن تقول لك إن هذا الضرب صدر من فاعل، وهذا الفاعل هو زيد. أما نفس كلمة فعل قد لا تدل على الزمان.
قد لا تدل على الزمان الماضي. أي هاي خصوصية أخرى اللي شرحناها، قلنا هاي خصوصية طبعا تدل بالعقل، بعد خصوصية عقلية، باعتبار أن ضرب تدل على أن المبدأ، أن الذات قد تلبست بالمبدأ فعلا وخرج من القوة إلى الفعل، والخروج من القوة إلى الفعل لا يكون في الزمان المستقبل، لا بد أن يكون في الزمان الماضي. هاي خصوصية عقلية بعد، هاي مو خصوصية وضعية. أحسنت، يعني باعتبار هذه الخصوصية لا باعتبار أنه موضوع لهذه الأزمنة. قال هو الفرق هذا الخصوصية التي تستتبعها، أن هيئة فعل تدل على الخروج من القوة إلى الفعل، وهذا لا يكون إلا في الزمان الماضي، يعني دلالة التزامية يستلزم كونه في الزمان الماضي. أما يضرب لا، تدل على الترقب والانتظار، والترقب والانتظار يستلزم أن يكون في الحال أو الاستقبال. فرق إذن بيناتهم. ويؤيده، يعني يؤيد ماذا؟ عدم كون الزمان دخيلا في المعنى الموضوع له الحرف. يؤيد ذلك أن المضارع يكون مشتركا معنويا بين الحال والاستقبال. هذا على نظرية، على الرأي الأول نظرية المشهور، ولا معنى له، إما له كونه مشترك معنوي إلا بالتفسير الذي ذكرناه، اللي هو شنو التفسير اللي ذكرناه؟ أنه توجد خصوصية، تلك الخصوصية تنسجم مع الحال والاستقبال. ما هي الخصوصية؟ وهي دلالته على الترقب والانتظار، والترقب والانتظار ينسجم مع الزمان الحالي والزمان الاستقبالي. ولا معنى للاشتراك المعنوي إلا أن يكون له، المن له للمضارع، له خصوص معنى، يعني أن يكون مشتمل على خصوصية، خصوص معنى صح انطباقه، انطباق من؟ هذا المعنى الخاص، خصوص معنى، خصوص معنى صح انطباقه على كل منهما. يعني شنو؟ من الحال والاستقبال. ما هو خصوص المعنى؟ وهو الدلالة على الترقب والانتظار، فإنه ينسجم مع زمان الحال وزمان الاستقبال. لا أن المضارع يدل على مفهوم زمان يعمهما، يعمهما يعني شيء الحال والاستقبال. هذا يريد ينفي لك يا فرض، يبطل لك الفرض الأول، وهو أن نقول المضارع موضوع المن لمفهوم الزمان الذي هو جامع بين الحال والاستقبال. نقول لا أن المضارع يدل على مفهوم زمان، ذلك مفهوم الزمان يعمهما، يعني يعم الحال والاستقبال. لماذا لا نقول بذلك؟ إذ لا قائل بخلاف الإجماع، لأن صدور المبدأ والفعل من قبل الذات ليس في مفهوم الزمان، وإنما في قطعة معينة من الزمان، أي في مصداق الزمان. فإذا نقلت الكلام إلى المصداق شو نقول؟ لا جامع بين المصاديق المتباينة، فلا يصح الاشتراك المعنوي. إذن القول بدخالة الزمان لا ينسجم مع الاشتراك المعنوي الذي قال به مشهور النحاة. تنظير يقول كما أن الجملة الإسمية التي لا تدل على الزمان
وضعا باتفاق النحاة بإجماع النحاة الجملة الاسمية لا تدل على الزمان وضعا، كما أن الجملة الاسمية كزيد ضارب، لكن شو يكون لها؟ يكون لها معنى، ذلك المعنى صح انطباقه على كل واحد من الأزمنة، اللي هو شنو ذلك المعنى؟ وهو تلبس الذات وهو زيد بالمبدأ وهو الضرب، يكون لها معنى وهو تلبس الذات بالمبدأ، وذلك المعنى صح انطباقه على كل واحد من الأزمنة، لأن تلبس زيد بالضرب كما يمكن أن يكون في الماضي يمكن أن يكون في الحال ويمكن أن يكون في الاستقبال، ولكن هذا لا يعني دخالة الزمان في المعنى الموضوع له الجملة الاسمية، مع عدم دلالتها، دلالة من الجملة الاسمية وضعا، نضيف لها هاي الكلمة حتى تصير أوضح، مع عدم دلالة الجملة الاسمية وضعا على واحد منها يعني شنو؟ من الأزمنة، أصلا لا تدل على واحد من الأزمنة، ليس دخيلا في المعنى الموضوع له، فكانت الجملة الفعلية مثلها أيضا هي موضوع علما لمعنى وهو تلبس الذات بالمبدأ، وهذا المعنى صالح للانطباق على الأزمنة الثلاثة، دون أن تكون الأزمنة الثلاثة دخيلة في المعنى الموضوع له الجملة الفعلية. وخلاصة هذا الشيء خلصها سريعا وننتهي منه، أنه قولكم بدخالة الزمان في معنى الفعل المضارع لا ينسجم مع قولكم بالاشتراك المعنوي، إما أن تتنازلوا عن هذا وإما أن تتنازلوا عن ذاك، ولا يمكن الجمع بينهما، وبما أنكم لا تتنازلون عن الاشتراك المعنوي فلا بد أن تتنازلوا عن دخالة الزمان في معنى الفعل. المؤيد الثاني هذا لا بد أن نشير له، نسيت أشياء. لماذا عبر بالمؤيد ولم يعبر بالدليل؟ الجواب: لأن هذا الإشكال وهذا الترتيب كله مبني على القول الأول، وهو القول بالاشتراك المعنوي. أما لو قلنا بالاشتراك اللفظي أو قلنا بالحقيقة والمجاز فالمسألة محلولة، أن يضع بوضعين للمصداقين، أو أن يضع للمصداق الأول فيكون مجاز في الثاني، أو يضع للثاني ويكون مجاز في الأول، فهذا لا إشكال فيه ولا شبهة ولا يتنافى مع دخالة الزمان في معنى الفعل. إنما يحصل التنافي على القول الأول ولا يحصل التنافي على الأقوال الثلاثة الأخرى. والرأي الأول وإن كان مشهورا لكن الشهرة قطعية أو ظنية وليست بحجة، لذلك عبر بالمؤيد ولم يعبر بالدليل. المؤيد الثاني على عدم دخالة الزمان في معنى الفعل هو أن نقول مقدمة: الفعل الماضي والفعل المضارع كل منهما ينقسم إلى حقيقي وإضافي، فالأقسام 4. القسم الأول الماضي الحقيقي، وهو ما دل على الفعل في الزمان الماضي حقيقة، الزمان السابق على زمان التكلم، كما لو قلنا شنو؟ جاء زيد يوم أمس، جاء زيد يوم أمس، جاء، هذا ماضي حقيقي لو غير حقيقي، ماضي حقيقي مضى وانقضى وانتهى، هذا يسمى الماضي الحقيقي. زين. القسم الثاني الماضي الإضافي، ويقصد به الماضي أو الحدث
الذي يقع في الزمان المستقبل وليس في الزمان الماضي، ولكنه بالقياس إلى غيره من الأفعال هو أسبق من غيره في المستقبل. يعني يوجد لدينا فعلان في المستقبل، أحدهما سابق والآخر لاحق، فالسابق منهما نصوغه بصياغة الماضي. نقول مثلا سيجيئني زيد بعد عام وهو قد حلق رأسه قبل ذلك بيوم. عقوبة مثلا، أنا أعلم أن زيد سيأتيني بعد سنة وهو شنو؟ قد حلق رأسه قبل المجيء، وهو قد حلق فعل ماضي، لكن الحلق حصل أو لم يحصل؟ الحلق ما زال لم يحصل، سيحصل بعد عام إلا يوم في الاستقبال يحصل، لكن بالقياس إلى مجيئه الحلق يحصل قبل المجيء، لذلك نعبر عن الحلق بأنه ماضي، لكنه مو ماضي حقيقي، هذا ماضي إضافي، ماضي بالإضافة إلى المجيء لأنه أسبق من المجيء، لا لأنه أسبق من زمان التكلم. الثالث المضارع أو الاستقبال الحقيقي. الاستقبال الحقيقي أن يدل الفعل على حصوله في المستقبل، كما لو قلت زيد سينجح في الامتحان، سوف ينجح في الامتحان. متى ينجح حقيقة؟ في المستقبل، فهذا استقبال حقيقي. الرابع المستقبل الإضافي، أي يستعمل الفعل المضارع للدلالة على حدث وقع في الماضي ولكنه يصاغ بصياغة الاستقبال باعتبار أنه لاحق ومتأخر عن فعل آخر أيضا وقع في الماضي. لا، بعكسه. فنقول مثلا جاءني زيد قبل سنة وهو يضرب عبده بعد مجيئه بيوم. جاءني قبل سنة وهو يضرب عبده بعد يوم من مجيئه، يعني الضرب متى حصل؟ في الزمان الماضي، لكن عبرنا بالفعل المضارع وهو يضرب. أو نقول جاءنا شهر رمضان في السنة السابقة والمؤمنون شنو؟ يستعدون بعده لعيد الفطر. يستعدون لعيد الفطر يفطر السابق، لكن هو شنو؟ لماذا جعلناه استقبالي؟ بلحاظ شهر رمضان، يعني جاء شهر رمضان ثم جاء بعده شنو؟ الاستعداد لعيد الفطر، فعبرنا عنه بالمستقبل، وإلا هو حقيقة متى وقع؟ في الزمان الماضي، لذلك نعبر عنه الاستقبال الإضافي. إذا اتضح ذلك الماضي الحقيقي والماضي الإضافي والمستقبل الحقيقي والمستقبل الإضافي، نقول أيها المشهور من النحاة، لو كان الزمان دخيلا في معنى الفعل كما تدعون أنتم فلا بد من القول
إن الماضي الإضافي والمستقبل الإضافي سيكون استعمال الفعل فيه إما خاطئا أو مجازا. استعمال الفعل الماضي في الماضي الإضافي أو استعمال الفعل المضارع في المستقبل الإضافي، هذا سيكون إما خطأ، وهذا غير صحيح لأنه قد وقع استعماله عند أهل المحاورة في القرآن والسنة والعرب، وإما استعمال مجازي، وهذا أيضا لا نقبل به، إذ أن المجاز يحتاج إلى علاقة وقرينة، وهنا لا يوجد لا علاقة ولا قرينة، بل يستعمل الفعل في الماضي الإضافي والمستقبل الإضافي دون معونة ودون قرينة ودون ملاحظة علاقة. إذن نشكل قياس استثنائي، نقول لو كان الزمان دخيلا في معنى الفعل لكان استعماله في الإضافي، طبعا أعم من الماضي الإضافي والمستقبل الإضافي، لكان استعماله في الإضافي مجازيا أو خطأ، والثاني باطل. يعني شنو الثاني باطل؟ لا مجاز ولا خطأ، فالمقدم مثله باطل. والنتيجة أعيد: لو كان الزمان دخيلا في معنى الفعل الماضي والمضارع لكان استعماله في الماضي الإضافي والمضارع الإضافي المستقبل الإضافي لكان شنو؟ خطأ أو مجازا، والتالي باطل إذ لا خطأ ولا مجاز، فالمقدم مثله، أي ليس الزمان دخيلا في معنى الفعل. هذا هو المؤيد الثاني الذي يذكره المصنف. قال: وربما يؤيد ذلك. يعني شنو ذلك؟ عدم دلالة الفعل بالوضع على الزمان، يعني عدم كون الزمان دخيلا في المعنى الموضوع له الفعل، أن الزمان الماضي في فعله، يعني في الفعل الماضي، والزمان وزمان الحال أو الاستقبال في المضارع، زمان الماضي في الفعل الماضي وزمان الحال والاستقبال في المضارع قد يكون حقيقيا وقد يكون إضافيا. يريد يقسم هذا القسم: لا يكون ماضيا أو مستقبلا حقيقة لا محالة، بل يمكن أن يكون ماضيا إضافيا ومستقبلا إضافيا كما بينا. لذلك هو هم يبين: بل ربما يكون الزمان الماضي، بل ربما يكون الزمان الماضي في الماضي، يعني في الفعل الماضي. يريد يبين لك من هذا الكلام، يريد يضرب لك مثال للماضي الإضافي ويضرب لك مثال للمستقبل الإضافي. في الماضي الإضافي الزمان في الماضي حقيقة لو في المستقبل، في المستقبل، في الماضي الإضافي، في الماضي الإضافي الحدث متى يحصل؟ في المستقبل، فزمانه المستقبل وليس الماضي. لذلك يقول: بل ربما يكون الزمان في الماضي
مستقبلا حقيقة، هو حقيقة في المستقبل. إذا لماذا نسميه ماضي؟ بالقياس إلى فعل آخر، بالإضافة إلى فعل آخر، كما قلنا سيجيء زيد بعد عام وقد حلق رأسه، فالحلق صار ماضيا بلحاظ أنه سابق على المجيء، لا بلحاظ أنه في الزمان الماضي حقيقة. وفي المضارع أيضا يكون الزمان شنو؟ وربما يكون الزمان في المضارع ماضيا كذلك، يعني حقيقة، لكن مع ذلك نسميه مستقبل. بأي طريقة نسميه مستقبل؟ بالإضافة إلى فعل حصل قبله في الزمان الماضي، يعني هذا المستقبل الإضافي. لذلك يقول وإنما. قد تسأل إذن كيف يكون ماضيا وهو في الاستقبال، وكيف يكون مستقبلا وهو في الماضي؟ الجواب وإنما يكون ماضيا أو مستقبلا في فعلهما، يعني في الماضي والمضارع، بالإضافة. يعني شنو بالإضافة؟ الماضي الإضافي بالإضافة إلى شيء متأخر عنه وإن كان يحصل في المستقبل، والمستقبل الإضافي بالإضافة إلى شيء يتقدم عليه وإن كان في الزمان الماضي، كما يظهر من مثل قوله. يضرب مثالين: يجيء زيد بعد عام وقد ضرب قبله عبده بأيام. هاي ضرب فعل ماض، ولكن هنا يا زمان الزمان الماضي الحقيقي لو الزمان الماضي الإضافي. يعني شنو إضافي؟ يعني بالإضافة إلى المجيء. يا السابق المجيء للضرب، الضرب سابق على المجيء، ولذلك يكون ماضيا بالقياس إلى المجيء. طبعا أمثلتنا كلها ضرب وحلق وقتل مع الأسف. زين. وقوله جاء زيد، هذا مثال علما. المثال الثاني للمستقبل الإضافي. وقوله جاء زيد في شهر كذا وهو يضرب في ذلك الوقت، اللي هو قد نعتبر الحال. مثلا جاء زيد في شهر كذا وهو الحال وهو يضرب، فيدل على الحال. أو لا، سيجيء زيد، هاي في المستقبل. أو ننظر علما إلى الماضي فنقول جاء زيد في شهر كذا مرة سابقا، جاء زيد في شهر رمضان السابق وهو يضرب بعده بيوم. يضرب يدل على الحال أو الاستقبال، مع أنه متى وقع؟ في الماضي. لكن بالقياس إلى من حال واستقبال؟ بالقياس إلى ما سبقه وهو المجيء. جاء زيد في شهر كذا سابقا وهو يضرب في ذلك الوقت أو فيما بعده، يعني فيما بعد ذلك الوقت، طبعا مما مضى من الزمان، يعني من الزمان الذي مضى، فهو فعل مضارع استعمل في الزمان الماضي، لكن يسمى استقبال إضافي باعتبار أنه وقع بعد المجيء، ووقوع الضرب بعد المجيء كأنه استقبال وليس ماضيا. فتأمل جيدا، لعله إشارة إلى أن هذا المطلب مبني على أن وضع الفعل الماضي هو للزمان الماضي الحقيقي، فيكون الماضي الإضافي استعمالا مجازيا، والمضارع موضوع علما للمستقبل الحقيقي أو الحال الحقيقي، ليكون استعماله في الإضافي استعمالا مجازيا. على هذا الكلام المؤيد هذا يكون
صحيح، ولكن يحتمل أن يكون النحاة قائلين بالوضع للأعم. يحتمل أن يكون النحاة من القائلين بالأعم. يعني شنو بالأعم؟ يعني الفعل الماضي موضوع للزمان الماضي الأعم من الحقيقي ومن الإضافي، والمضارع موضوع للمستقبل الأعم من الحقيقي والإضافي، فيكون استعماله في الإضافة استعمالا حقيقيا، وهذا الإشكال غير وارد. ولذلك قال ربما يؤيد ذلك. طبعا بعض المعلقين الفيروز آبادي في تعليقته في عناية الأصول قال هذا المؤيد أصل لا أساس له، ولذلك لا يصح أن يكون دليلا ولا مؤيدا، فالأولى بالآخم أن يحذفه. ولكن المشكيني في تعليقته قال لا، صحيح أنه يبتني على القول بالوضع للأخص وليس للأعم، لأن الوضع على الأعم لا يرد فيه الإشكال، ولكننا بتتبع كلمات النحويين وجدنا أنهم من القائلين بالأخص، فالإشكال وارد عليهم، وهذا ليس مؤيدا فقط بل لا بد أن يعتبر دليلا. ثم طبعا هناك بعض الأمور النقضية عليهم سنذكرها في الدرس القادم، والحمد لله رب العالمين، وصلى الله على محمد وآله الطاهرين. جاوزنا 50.